هنشوفها الدكتور ده خطر على المرء. ده خطر. انت بتصور. انت صور ده خطر على المرضى. يلا يا محمد، يلا يا محمد، يلا. اخويا اهو جاي بجلطه، وده مش عايز يعمل حاجه، مش عايز يعمل حاجه وبيشتمنا. قليل الادب محمد فؤاد قدامه بيشتمه. لازم اعرف اسمه ايه. لازم اعرف مين ده. والله العظيم والله العظيم لازم اعرف انت مين. لازم اعرف انت تبع مين.